هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. واليوم ماخذكم vlog جديد، و vlog ان شاء الله يعجبكم، ولاول مرة يحدث هذا ال vlog بالرميثة. طبعا اليوم vlog نا وي مندي عدن، وها وصلنا، ونقول يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. اول مرة ندخل ان شاء الله. وطبعا اول ما دخلنا ورحبوا بينا الكادر، وهسه شو نسوي؟ نطلب، لان تعرفون جواعه، وطلبنا من عندهم نص، واجتنا الشاكيته مال النص. وحبيت ادخلكم للمطبخ مالتهم، هذا مطبخهم نظيف full، اللهم صل على محمد وعلى محمد. اي حبيبي شيف، جواك الله، اخبارك؟ الله يحفظك. مطعم مندي عدن. يا الله. في الرميثة. بس يردون يتاكدون بان الكادر يمني ولا مو يمني. اي، الشيف اكيد يمني. تمام. شغلنا كله يمني، بهارات يمنيه. تمام، بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله. الله يخليك. وهاي ناسنا الطيبين، طبعا منتظرين المندي، وحياهم الله وكل الهلا بيهم. وهسه حبايبي حبيت اقول لكم شنو الاكلة المفضلة لكم، شنو الاكلة اللي تحبونها بالضبط، وبيا مطعم تفضلون بالرميثه. استودعكم بالله، مع الف سلامه، امير الحلاق.